Hollywood Smile في انستغرام، Hollywood Smile في فيسبوك، تحل يوتيوب تلقى Hollywood Smile، Hollywood Smile partout. اجي تعرف شنو هو Hollywood Smile وشنو هي وشنو تقدر دير باش يكون عندك un sourire hollywoodien. اول حاجة هو ان Hollywood Smile بانت في 1930 فاش كانوا les acteurs américains كيدخلوا يمثلوا شي فيلم في le tournage كيلقاو بلي سنانهم ما زوينينش. donc شنو c'est là où intervenu واحد le médecin américain صنع واحد les facettes اللي هما مؤقتين كيديروهم في ال tournage. l'idée ديال les facettes بدات من هنا ولاو les facettes كيداروا، وكيسحاب لكل شيء ان اي واحد باش يكون عنده un sourire hollywoodien خصو يدير ضروري les facettes. والغلط اللي تيوقع ان فرق كبير في الدول بزاف تيوقع واحد الغلط هو ان تيمشيو الناس يديروا les facettes ولكن تيديروا لهم des couronnes وتيسحابهم بلي راه داروا des facettes. اجي نهضروا على هذا الموضوع وخليكم معايا مركزين لان هاد la vidéo elle est très très intéressante، مهمة لكل شيء. اولا باش نهضروا دقه دقه، اي واحد متفق معكم انه سنانو خصو يكونوا مستفين وزوينين، لان الا مشيتي تخدم ولا مشيتي تصور ولا مشيتي خص يكونوا عندك سنان مستفين وزوينين وبويض. اجي نهضروا على هذا الموضوع وخليكم معايا مركزين لان هاد la vidéo elle est très très intéressante. On est d'accord واخ، ولكن الا كانوا اول حاجة، اول حاله هو ان الا كانوا سنانك بويض، الا كانوا سنانك مستفين وبويض وبغيتي بيوض اكثر، عندك تمشي دير les facettes، la forme ديالهم مزيانه، البيوضه هي المشكل الوحيد اللي عندك. تمشي دير un blanchiment تبيض الاسنان عادي بلا ما تقلب على انك تبرد سنانك. الا بغيتي تشوف شنو هو le blanchiment كيفاش كيدار، هي la vidéo خليتها لك. ثاني حاله هي ان الا كانوا سنانك مستفين ولكن بغيتي دير les facettes حيت la forme ديال سنانك ديك الساعة، la forme ديال سنانك ماشي هي هذيك، ديك الساعة يمكن لك دير les facettes bien sûr، و les facettes pas des couronnes، لان les facettes كتبرد هي الواجهة ديال السنة وكتنقص هي شوية من السنة. ثالث حاله هو ان الا كانوا سنانك ما مستفينش وما بويتش، هذيك الساعة خصك دوز بالمراحل وتصبر على باش يتقادوا لك السنان، لان اول حاجة كدير هي l'orthodontie، تدير السلك اولا les gouttières invisibles باش يتقادوا لك السنان. ديك الساعة كنستفوهم وعاد كندوزو ديك الساعة للتبييض اولا les facettes. التبييض الا كانت la forme ديالهم مزيانه وهي التستيفه اللي ما مقاداش كنقادو التستيفه وكنديرو un blanchiment. رابع حاله هو الا كانوا عندك سنانك القداميين فيهم السوسه ولا فيهم ال composite تعمر بزاف وبغيتي دير ان بغيتي يكون عندك ضحكه زوينة، ديك الساعة راه ما يمكنلكش دير un blanchiment، لان ال blanchiment تيبيض غير السنان وما كيبيضش داك التعمار اللي تيكون في الواجهة السنة. فهاد الحالة ديك الساعة كننصحك انك دير في السنان اللي فيهم ال composite اولا اللي فيهم السوسه تغلفهم ب des couronnes اللي هما des couronnes مصوبين مزيان. des couronnes هما غلوفه اللي تيغلفوا السنة وكتبرد السنة كلها من القدام ومن اللور. وإلا كانت شي سنة حدا ديك السنة اللي فيها ال composite تكون صحيحه، هذيك تحافظ عليها ودير لها une facette، ما ديرلهاش une couronne، لان la couronne تبرد السنة حتى الا كانت فيها مشكل كبير ديال السوسه، ولا facette الا كانت صحيحه هي la forme ديالها اللي مشكل ديال اما سنة صغيرة على السنة الاخرين، اما سنة ماشي في بلاصتها بغيتي تردها واحد السنة اللي جاية في ديك l'harmonie وفي ديك التستيفه ديال السنان، كدير ديك الساعة une facette. نتمنى نكون فدتكم في هاد la vidéo، وان شاء الله une vidéo، وان شاء الله هذه فيديو من les vidéos اللي مازالين غادي نديرو ومازالين غادي نشوفو. ما تنساوش تابوناو لي، و à la prochaine. السلام عليكم.